السلام عليكم، كي دايرين الخوت؟ بخير، لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ اليوم جينا نحققوا واحد الحلم صغير، ماشي شي حلم كبير ولكن حلم صغير، هو ناخذ iPhone 15، iPhone 15. يعني انا كان déjà عندي iPhone 12، ولكن دابا قلنا نجربوا نشوفوا اخر ما غنات ام كلثوم في ال Apple. المهم، هذا المحل راه تقريبا كاين ما بين جيران، كي عندهم اثمنه خيالية وعندهم اثمنه زوينه. جيت نبارطاجي معكم هذا المحل. صراحة حنا كاين في واحد المول، يعني مول زوين تبارك الله. المهم، غنشوفوا الطريقة ونشوفوا المحل كي داير، خليكم معنا. المهم، اتجاه المحل هو هذا، حنا غادي دابا direct. تقريبا كاين في البوابة الرئيسية على يدك اليسر، راه المحل هو هذا. هنا قريب لي دابا راه هو المحل، Technology Gallery. شفتوه اخوان؟ المحل هو هذا كما كتشوفوا. اول حاجة كتلقى screen كبيرة تبارك الله ما شاء الله، وكيوريك هنايا. المهم، هنا عندهم les covers ديال جميع انواع التليفونات. صراحة هما كاين اثمنه في المتناول، تقريبا بحال هذا 10 اورو. وبالنسبة للدريات حتى هما كاين، حتى هما هادو، يعني جميع les covers اللي كتلقاهم هذا. وبالنسبة لل iPhone هنا هادو كتلقاهم بالنسبة لهاد القبضة هادي شي حاجة professionnelle. هادو les Apple وكاين les Samsung، وهادو حتى هما كاين. بالنسبة السماطي ديال les مكانات ديال Apple. Si no haces eso, no puedo recuperar el historial de conversaciones. الاخوان عندهم نسبه حتى بلاصة فاش كيصاوبوا التليفونات، يعني داكشي professionnel. ها هما les matériels، كلشي عندهم. Si se le solicita. وهذه الفيترينا او la vitrine اللي كيحطوا فيها التليفونات، يعني ما شاء الله كاينين على قد جيبك، من الصغير حتى الكبير. كاين عندهم Samsung، Oppo، Xiaomi. تقريبا داير هذا Oppo 149 اورو. وها هما احلى ذكريات، احلى ذكريات Alcatel. هذا هما، وهذا نوكيا صابونه يعني. وبالنسبة للفخامه ها هما les iPhone كلهم تبارك الله. iPhone 15 هو هذا اللي بغينا ناخذه ان شاء الله. المهم، دابا انا وسط المحل، تبارك الله، شفتوا الاثمنه ديالهم، يعني في المتناول، يعني اي حاجة بغيتيها كتكون عندهم. بغيتي تاخذ تليفون، بغيت تاخذ شي حاجة اللي les accessoires ديال التليفونات، les casques حتى هما، انا غنوريهم لكم. يعني كتاخذ حاجة ناضيه، ولا حتى حاجة خسراتك كتجي عندهم وتاخذ garantie. المهم، المحل راه ثقة وزوين صراحه، عندهم ما يقولوا اخر ما غنات ام كلثوم، و les prix في المتناول، سواء بغيتي تاخذ جديد او مستعمل، يعني كتخرج حاجة مزيانه. صراحة ما عندي ما نقول. وهادو les cartables ديال les PC يات حتى هما شي حاجه. كاين بالنسبة للفتيات، كاين بالنسبة للدراري، هذا الرمادي وهذا الكحل. وهادو بالنسبة للعلاقة ديال التليفون اللي كيكون خدام، ما عندوش جديد ديما خصو يكون علو. و les casques هما هادو، les casques هما هادو. وبالنسبة les Bluetooth ها هما عندهم 29 اورو. هادشي راه bonne qualité، original الاخوان، شي حاجة غادية. Contactos, las fotografías, que más o menos lo ها هما vemos bien. عندهم حاجة مزيانه. المهم، دابا جا طريقه الدفع، وهي اللحظة الحاسمه، انك كتخرجهم صحاح في هذا الصباح هذا. ولكن الحمد لله، كما قلت لكم، انا التليفون ديالي القديم راه بعتو، وهذا الثاني راه اللي بغيت ناخذ وزدت عليه شوية باش تكون الخسائر شويه. ولكن الحمد لله، اللي عجبتني فيهم انهم طريقه التعامل زوينه، كيدويو العملاء اللي كيدويو هنايا، سواء كيدويو اللغة الاسبانية او الانجليزيه، يعني هذه الانسان باش ما يلقاش صعوبة فيها. وحتى ممكن تخلص كاش او par البطاقة البنكيه، ولكن كلهم ما شاء الله تصرف زوين معايا، الحمد لله. المهم، ها هما فلوس تبارك الله الخضريه، يعني حتى هما تبارك الله باش ناخذ. المهم، كيجيك ال pochette كي دايرة هكا، technologie. المحل ديالهم. هذه هي اللقطة الحاسمة باش نخلصوهم. ضروري باش كتعطيهم ال passeport باش انهم يدخلوا لك les détails ديالهم. في الاخير قلنا مبروك، التليفون ها هو خديناه، يعني كانت اخر مرحلة في المرحلة هذه. المهم محل زوين، نقول لكم انني نوصيكم انكم تجيو ان شاء الله باش تاخذوا اخر ما غنات ام كلثوم في الهواتف. وبصراحة كنشكر الناس اللي كيدعمونا وكيصيفطونا رسائل زوينه، وتحية لكم من اسبانيا، والله يدخلنا بالصحة والسلامه. واللي عنده شي امنية حقها ليه، امنية ديال التليفون وهذا الشيء ديال السفر، شي حاجة عاديه، شي حاجة كبار وكبر كبر، ترقبوها ان شاء الله اخر حياتنا. الله يخلينا عليكم، والله عنده شي الام ديالو الله يخليها ليه، وما تزبطوش الله في رزقكم ومبروك.